يقول يا مسثرين الهرج لا اسمع ولا اجيب، تريحوا من فضلكم واسمحوا لي، تريحوا لا تلاحزون المشاهيب، على الردى ماني شفوق عجولي، بالعقل والصبر رد بالنفس تاديب، ولا لها مدة تصول وتجولي، خلج ترازم في سياج المحاديب، ما فيهن اللي بالعقال معقول، يشد وطية زور من شم خنيب، اللي ضاع مفعول الحيل والحلول، انا لقلت رتب القول ترتيب، حتى يجي تسين على فك قولي، اللي ارسلت الافكار القريحه مناديب، ترايعا من عقب ما هن جفولي، لكن مالي من وراها مكاسيب، لو كان عشاق القشر صف قولي، ما مستفيد الا العدو ولا جانيب، ولاني مطيع مزرجعين الطبولي، خليتها تعطي فجوج مجاديب، جربا تجود في رسنها مهبولي، والله لجنب دام لي درب تجنيب، من شرهة حشام الرفاقه خجولي، لو انها بين النحر والتلابيب، من الحيا وجهي ما هو بمغسولي، طبعلنا نشب عليه ونشيب، وطبيعة لعلها ما تزولي، على الجماعة للجماعة مواجيب، ليجهلوا قدر الرفيج الهتولي، ماني على ربعي على الجماعة للجماعة مواجيب، ليجهلوا قدر الرفيج الهتولي، ماني على ربعي قريب محاضيب، ادنات ما يخلين يسرج خيولي، إن جات من طيب شقاها على الطيب، لو انها اعوج من رقبته الذلولي، وإن جات من مسكين منطق وساليب، حطيتها بين الثرى والنعولي، لا حركت شعره ولا طلعت شيب، ولا ضيقت صدري ولا طق جولي، وانسان في صبري على ميلهم عيب العيب، تفتيش الصرر والحذولي، لقمت تذكر في رفيجك عذاريب، وتبين عيوبه الدولة وذولي، صبرك على ربعك علاج وتطابيب، يكسر حبال السالفة لا تطولي، حتى ما يلقى في طرفها مقاضيب، كراخ خير وللمشاكل ميولي، واليا بليت بتايه شره وصعيب، يقول انا العراف وانت الجهولي، قل الله الله يا حصان الاطاليب، يا الفاهم العالم عطيب الفعولي، هذا الكلام اللي ما في صحته ريب، لاني بلا حولك ولا انتهى بحولي، حصان وابن حصان طيب مجاذيب، وبالمعرفه رجل محلي ودولي، خله يروح يخطي الدرب ويصيب، يقول ما بالناس عرضي وطولي، والفرق ما هو بلحة ولا شانيب، الفرق بين الناس فرق العقولي، كم واحد تحسن بها الظن ويخيب السن يضحك والفواد معلولي، واللي غدت بك كلمة ما لها غيب، ما هو من اطيب ربعي اللي غدولي، يلا عساها صاحت في قفاذيب، وقال عني بيني وبينه يحولي، الرجل ما يغصب على الطيب تغصيب، اللي صار ما هو دل ضمن الدلولي، ومن عادة اللي طيبه حضر ويغيب، لطالت الرفقة زهوق ملولي، واليابة لأنك خبر الأيام بصحيب، في مستوى طيب الصعود ونزولي، يعرف ترى الدنيا دروس وتجاريب، والكامل الله والنقال الرسولي، لا تصير مشذاب اللي يقص العرازيب، خله وراع الأوله وش يقولي، أخذت حكمة من كلام اللواعيب، للطيب ناس وللعذارى فحولي. سلامة.